السلام عليكم، مساء الخير. مرحبا بكم في وصفه جديده اللي نديماريوها اليوم. اذا حضرت بالعالمين وصفه حتكون اقتصاديه سهله براتيك وعلى بالي بلي كامل تحبوها. سي دي بسكوي سيك اللي راكو رايحين نديرو به ان grand succès dans la famille. Alors, pour démarrer, lâchez les j'aime bleus, bien sûr. Abonnez-vous au flash ديالنا هديه ou bien sûr activez la cloche. هكذا يلحقكم كل جديد. وإذا حبيتوا vous partagez had le moment de plaisir avec vos amis bien sûr. السلام عليكم. فوالا كيما تفهمنا on va démarrer la recette اليوم تاع لي سابلي اللي رانا رايحين نديرو ان سابلي فوندون في لابوش يدوب في الفم بنين ونقسموه على زوج، نص فاني ونص شوكولا. فوالا دي انغريديون كاينين في كل بيت عندنا. on va démarrer avec 250 غرام تاع لا مارغارين تكون طريه باسكو حنا رانا راح نديرو اون بات سابلي ونديرو معاها بيان سور 150 غرام تاع لا فارين. توجور نصيروها علاش لوميديتي توجور الفارينه لو سكر ديالنا اون اساي باش نصيروه باش لا بات تاعنا ما نتعبوش معاها، نقدروا نبداو نخدموها جوست بمغرفه تاع الحطب وراهي رايحه تجينا ما فيهاش لي غرومو وتجينا فريمون تري نيت. فوالا بيان سور هاد لو جا سوالفناه ديالنا ما نغفلوش باش نجوزو كلشي في الصفايه. فوالا ونحركو لا بات لا كريم هاديه سهله تتخدم غير باليد. انا ما حبيتش نستعمل البيترا ولا لو باتور باسكو الزبده فريمون في زمان سخانه راهي طريه ما تسحقش منا كامل المجهود. نخدموها هكذا فاسيلمون غير بالمغرفه كما راكم تشوفوا. الزبده دائما نخرجوها من الفريجيدير تكون محطوطه فوق الطابله ما يصرى لها والو تقعد هايله. ليسونسيال نسيو نشرو ان برودوي مليح. نزيدو لي زو عندنا وحده صفار بليتو زوج صفار ووحده كامله ندخلو بالوحده هكذا. هذه الحبه الكامله ندخلوها بيان سور ونزيدو صفر واحد اخر ونحركو ونزيدو لو دوزيام جون دوف. الوغ عندنا دو جون دوف وحبيبه بيض كامله نحركو باش ما يكونش هاد لا كريم تكون يغلبها البيض ولا تعاود تولي كريم ليس كيما راكم تشوفوا غير هكذا بالمغرفه. هاد لاباط فيها شويه تاع لا مايزينا اللي راهي رايحه تعطيها طراوه وتقعد تذوب في الفم. صح ماشي حاجه كبيره، عندي جوست 70 غرام 70 غرام تاع المايزينا. وما نساوش بيان سور لا بانسي ديالنا تاع الملح اللي هو راح يوازن بين الحلاوه والملوحه. نديرو جوست اون بانسي تاع الملح. فوالا هكذايا ونحركو. انايا اليوم قلت لكم حنديروا لا بات تاعنا تاع لي سابلي نص فاني ونص شوكولا باش دوكاتيك في زمان العيد كاينه لا فاريتي تاع الكاطو. علاش نديرو بزاف 250 فاني ونزيدو اللي يحبوا ياكلوا شوكولا نزيدو نديرو 250 واحده اخرى. جي بريفيري نديرو اون ميزور ونقسموها على زوج ونخرجوا منها اشكال والنواع. فوالا انا عندي واحد لو برودوي نستعملو دائما بور بارفومي سي لا بودر داموند. كي نشري اللوز ديالي بالقشره بيان سور باسكو يسقام لي موان شير على اللوز اللي يكون مملوط، نحي هذيك القشره مور لي نرمي في الماء سخون نحيها جو لا غارد نخليها تنشف وندخلها في الكوشه دو طون ا لوطر كي نطيب تنشف مليح نرحيها ونغربلها ونبارفومي بها. مي فريمون تمدلك واحد النسمه اون ديري كو لو غاتو اللي راكي ديري فيه مخدوم باللوز. انا راكي كيما شفتوا زدت المايزينا في هذا الاثناء نزيد اون كويير تاع الخميره غازي كيما راكم تشوفوا ممسوحه نزيدها. علاش زدتها دوكا باسكو انا راني حابه نقسم العجينه ديالي على 2. الوغ لازم ندخل في هذا الوقت ندخل في هذا الوقت في هذا الاثناء الخميره مع كميه صغيره تاع الفارينه. فوالا جوست شويه راهي رايحه تقعد ليكيد. في هذا الاثناء نقسم العجينه تاعي ناخذ الكميه اللي راني حابتها تكون شوكولاتي.
فوالا. مازالني نستعمل في لاسباتول باسكو علاش لاباط تاعي هادي ما تسحقش الخدمه. اذا رانا حابين اون بات ما تجيش مشقوقه، اون بات تجي ليس، تجي فريمون فوندونت في لابوش، ما لازمش نقعدوا نلعبوا، نقعدوا نديروا بلا سباتول هكا في الديبي جوست هكذا كيما راني ندير هكذا فريمون هكذا. هاكو تشوفوا لاباط تاعي مازال ما تلمتش، مازالها ليكيد. في هذا الوقت نقدر ندخل لها لو كاكاو باش نخرج لا دوزيام بات. تري بيان. ني جبت ان ريسيبسيون واحد اخر مورلي درت الفرينه غير شويه من الفرينه، مازال ما لميتش العجينه، ودرت لا بتيت كويير تاعي تاع الخميره. انا هاد الاثناء راني رايحه نبدا نكمل نلم العجينه ديالي فاني، ومن بعد باش نعاود نولي العجينه ديالي شوكولاتي. هنايا نقدر نبدا نستعمل يديا، نخدم بالاطراف تاع الاصابع، سي امبورطون باش العجينه تاعي ما تكونش الاستيكي، تكون اون بات فريابل طريه. فوالا نستعمل غير لي بو دو دوا. هذه هي. واذا كاين ناس يحبوا بزاف لا بات تاع سابلي تكون فريمون دوب في الفرن، يقدروا يزيدوا لها اون بتيت كويير تاع زيت، مي انا ما نفضلش على خاطر حنايا رانا رايحين نفوريو هاد لي سابلي ديالنا ونديروا لهم اون غاناج ايتو، الوغ ملاح يجوا فوندونت كيما يلزم الحال بلا ما نكثروا عليهم. فوالا العجينه تاعي مازال تسحق، انا نزيد لها واش لازم هكذايا. سي امبورطون دو ميتريزي لا بات، تخدميها غير بلا غيله، ما تقلقيش عليها وتبداي تعجنيها شغل خبز، جامي اون في سا. ولا بيان سور عندك لو بيتران ديالك تخدمي غير بلا فوي، لا فوي، وما ديريش هاد لي زيتاب كامل. تخدمي السكر مع البيض مع الزبده كلش على جيه، وتلمي بالفرينه شويه بشويه. انا لهنا الكميه تاع الفرينه تقدر تروح حتى 450 غرام اون جينيرال، في 250 اون جينيرال 250 غرام تاع الزبده تديلك لو دوبل. فوالا تاخذ لك لو دوبل. انا راني نشوف فيها مازالها مسحقه اتان برك، لاباط تاعي جات شابه طريه. فوالا وندير حسابي بلي مازال كي نفتحها بلو غولو نسحق شويه في لو بلان دو طرافاي، الوغ نكتفي بهذا المقدار راهي مليحه لاباط ديالي، ما نسحقش اكثر من هكذا. فوالا تلمت مليحه، الوغ نحطوها دو كوتي ونروحوا لا دوزيام بات لي قلنا شوكولاتي. بيان سور اون با ديماري افيك لا فارين، نبداو بالكميه تاع الكاكاو وانتو واش حبيتو. انا لهنا راني نشوف كاين 2 كويير، انا ندير بيان سور لي 2 كويير باش يكون فريمون مارون، و يفو ميو شوازير هذاك الكاكاو اللي فيه اون بون اودور، كي نشموه نلقاو فيه ريحه بنينه، اون اودور تاع الشوكولا. اون ايفيت لو كاكاو نيغر هذاك اللي فيه ريحه ماشي بنينه، و ما على باليش اسكو فريمون سي دو كاكاو، مي هدايا فيه ريحه شابه فريمون سي تري بون. فوالا نزيدو نكملو لا فارين ديالنا و نلمو العجينه لا دوزيام بات شوكولاتي. فوالا بعجينه وحده نديرو اون فارييتي اون فوا بور توت. سا سرا لا جورني مونديال تاع لي سابلي، نخدموهم بالطبع ونحطوهم دون دي بواط هيرميتيك ونفرحوا بهم وليداتنا ونهديوهم لحبابنا وجيراننا بيان سور. فوالا العجينه ديالنا مازال ما تلمتش، مازال نسحق، ونروحوا غير بالعقل في لاباط مارون باسكو لو كاكاو فريمون ينشف لاباط. الوغ ما نقولوش مازال مسحقه، بلي بو دو دوا ديالنا نفرطو عجينتنا ونشوفوا نروحوا لو فون كامل نلموها عادي جدا. لي سابلي فريمون سي ان موند كبير. انا ما كاش سابلي ما درتوش، درت دي سابلي افيك دو بلون دوف اونيكمون دو بلون دوف، ودرت دي سابلي افيك اونيكمون لي جون دوف، ودرت افيك دي زو اونتيي، ودرت افيك يعني فرانشمون لي سابلي سي ان موند. درنا لي ما يلصقوش حبيبه وكل وحده وحدها،
ودرنا دي سابلي لي فرانشمون بلان دو فاريتي. سي ان موند وحدو، وكاطو لي داين في الدار يحمر الوجه. ما ندموش عليه يعني فرانشمون. كيكون عندنا كبيطه تاع ان بو سابلي في الدار على ميزون، نقدروا ميم نديروه دي سابلي بريستيج، نجمعوه نديروا له في الوسط عقده اللوز. الله الله يجي عالي، ونزيدوا له من الفوق اون بتيت ديكوراسيون بلا باتا سكر. فريمون تروحوا به وين حبيتو. هذا ما كان. كملت العجينه تاعي، تلمت لي كما يلزم الحال. نكمل نلمهم، نيتوايي لو بلان دو طرافاي تاعي ونعاود نولو بور لو فاسوناج. فوالا اون فا ديماري بلا بات البيضه بيان سور باش يقعدنا لو بلان دو طرافاي نقي، وهي ثاني تجي نقيقيه. قلت لكم قبيله لميناها طريه، علاش؟ باسكو كي نكونوا نخدموا نستعملوه حنا ماناش رايحين نديرو هذوك لي تكنيك تاع نستعملوا البابي كويسون نحلو فوقو سوا ديزون ما نزيدوش الفرينه. حنا حنزيدو لو جوست كيلفو باسكو لا بات تاعنا طريه ورانا نخدموا في ديارنا. على بالنا مع الكونفينمون الدعوه راهي مزيره، ماشي رانا رايحين نغاسبيو بزاف ونستعملو. اون فا اوتيليزي لي مويان دو بور، نخدموا بلي مويان دو بور ديالنا. فوالا هذه هي فريمون الفرينه ما نعمروش اكثر من اللي لازم، نستعملوا لو جوست كيلفو. ولا بات ما نحلوهاش رقيقه بزاف باسكو حنا رانا حابين الكاطو تاعنا يجي عالي وفيه شويه تاع المايزينا وفيه جوند في تو، الو باش يجينا شباب ويجينا يواجه. انا حبيت نخير دي زونبورت بياس اللي عندي في الدار، حنديرهم دي سابلي اون مينياتور وكل واحد يخير بيان سور لو موديل اللي يعجبو. هذه هي شوفوا درت دي بتيت باركيت دي نافيت هاكو تشوفوا صغار، ندير زويجه هايليك. عندي السنيوه لهنا ديالي ليجيرمون سو بودري نحط فيها هكذا. عندي اوسي وريدات، عندي لا لون، عندي ان تريانغل. نديرو شويه هكذا وشويه هكذا. ليسونسيال كل وحده نديروها مع اختها، كل وحده نديرو لها اختها. فوالا نديروهم زويجه بيان سور. لا بات تاعنا راهي الله يبارك الي ليس وتقطعه باسكو علاش حنا هاد لي سابلي قلنا حبينا نديروهم الموسم هذا تاع العيد يضحينا رب العالمين، وماذا بينا نتهاداو بهم ونفرحوا بهم مالين الدار، نفرحوا بهم الحباب والجيران. الوغ ماذا بينا نكثروا، ماذا بينا نديروا حوايج اللي يحمروا الوجه ويخرجونا زاكيين. فوالا نستعملوا ينغاكات ولا موس ولا واش عندنا في الدار باش نعاودو نريكوبيريو لي بياس ديالنا. فوالا نحطوهم وحده قدام وحده. وفي هذا الوقت رانا شاعلين الفوغ ديالنا يسخن 180 دوغري 180 درجه، هو راهو يسخن. وحنا ديك نرمو السنيوه ديالنا كل وحده تعرف الكوشه تاعها نحطوها في النص، نقصوا الكوشه. سابلي توجور يطيب ا 170 اون جينيرال. فوالا وما تنساوش بلي عندنا الله يبارك حنخرجوا اون بون كونتيتي باسكو لو سابلي ديالنا صغير، نخرجوا بليزيور بورت بياس ونلعبوا بلا ديكو، نديرو ديكو اوريجينال. فوالا هذه هي. نستعملوا ان دوزيام اون بورت بياس باغ اكزومبل. عندي هنايا لا لين هاكو تشوفوا هايليك هليلات. انا الهليلات ندخلهم في كل شيء. جادور هاد لون بورت بياس و يمدلك انا سبي وي تحسي بالفرحه كي ديريه، تحسي بلي فوالا الموسم كاين مواسم رانا فيهم. ان شاء الله ربي يختمها علينا بالصحه والهنا ان شاء الله يا رب العالمين. فوالا نجبدو لي الهليلات ديالنا، درناهم موين باسكو في النص راهي راح تكون اون كريم
نديروها ليجيرمون عاليه ماشي بزاف، معناتها يجي موزون. هذاك لو سابلي اللي تقدري تاكليه افيك بليزير، ما يكونش عالي بزاف وما يكونش كومبليكي، حاجه اوريجينال و سامبل. فوالا فوالا كيما شفتوا. رانا درنا لاباط هاديه فاني، نقدروا نديروها بيان سور سيترون، نقدروا نديروا لها شويه تاع لوزاز دورانج. انايا اليوم جي بريفيري ندير فاني شوكولا. فوالا. ومازال عندنا دي روسيت تاع العيد وين رانا رايحين نستعملوا بوكو سيترون، رايحين نستعملوا المزهر. فوالا لاباط هاديه فاني لي شوت هادوما ما نخدموهمش ونعجنوهم كاريمون، نديروا لهم هكذا بيدينا نلموهم ونرجعوهم في لو ريسيبيون، نغطوهم بالفيلم اليمونتير ونخلطوا معاهم اون بتيت بات اللي ما استعملناهاش باش هي تعاوننا، ونخدموا دوكا فيك لا بات شوكولاتي. فوالا ديروا شويه تاع لا فارين في لو بلان دو طرافاي، ما نكتروش. فوالا ونروحوا غير بالعقيله نحلوها بيان سور، ونطيبوهم في دو بلاطو سيباريمون، ما نطيبوش لا بات شوكولا مع لا بات فاني. فوالا نحلو لا بات كيما حلينا الفاني، نحلو الشوكولا ونديرو دي زامبورطو بياس اللي رانا حابينهم. انا عندي هذا ورده شباب عجبني نسيو به، امنوني بلي لا بروميير فوا حندير به وما درت به من قبل، درت به حاجه واحده اخرى مي ما درتش دي سابلي. فوالا نشوفوا il va donner quoi. الله يبارك فريمون il est trop original. انا ديك شفتو قلت واو. هذه هذا اون جينيرال تاع لي غاتو لي بلي زاموند. هاد لامبورط بياس il est original، il est un peu difficile، لازم نحطوها برك في الفرينه مي فريمون يمد. نديرو وحده منقوشه وحده ماشي منقوشه، باسكو اللي منقوشه كي نطبعو نحبطو لو دوزيام مو اللي داخل يجي ان بو ديفيسيل. مي اذا طبعنا غير جوست لا روز بلا ما درنا هادوك لي موتيف اللي كاينين من الفوق اوكان بروبليم. داكور الو درنا وحده اللي مزركشه، دوكا نديرو وحده ماشي مزركشه. فوالا ريغاردي سي فاسيل. ها نزيد وحده اخرى. فوالا هكذا مثل الوريدات. عندي اوسي هذا، شوفوا شحال الشباب سي دي تريانغل هكذا، اون فا توشي نديروهم زويجات زويجات. فوالا لو تريانغل الي فريمون تري اوريجينال الشباب كيما راكم تشوفوا. نديروا له الفرده ديالو الزوجه. فوالا هكذا نديروا دي تريانغل، درنا دي روز، درنا هليلات ما شاء الله. فوالا انايا نكمل الملعجينه ديالي ونخدمها اتيت ترانكيل بيان سور، ونطيبها كيما تفهمنا 160 دوغري، والكوشان نسخنها بيان قبل 10 دقائق، ونتلاقاو فوق لا ديكو ان شاء الله. فوالا حطينا الصابلي ديالنا راهو يطيب، اون فا بريباري لا غاناش. عندنا غاناش شوكولا نوار وعندنا غاناش شوكولا بلون. بيان سور لا كريم لا كونتيتي في لي دو شوكولا ماشي كيف. شوكولا نوار عندنا 100 غرام تاع شوكولا نوار، نحطوا لها مواتي كريم liquide, bien sûr crème liquide, pâtisserie, plus de 35 matières grasses, حطوا 50 grammes. وفي الشوكولا بلون عندنا juste 25 grammes de crème liquide. نحطوهم يبداو يسخنوا ونحطوهم ا بتي فو، ما لازمش نعليو عليهم النار سينو لا ماتيير غراس اللي فيهم راهي رايحه تتسيبارا على الماء. نخلوهم يسخنوا بيان يسخنوا. ابري عندنا موجدين شوكولا بلون اللي رانا رايحين قلنا 100 غرام نرمو لها 25 غرام تاع لا كريم ليكيد، وشوكولا نوار 100 غرام مع 50 غرام تاع لا كريم ليكيد. نحطوهم نخلوهم ا بتي فو يسخنوا، نعاونوهم بالمغرفه تاع اللوح، ونزيد لهم اون توت بوتيت كويير تاع الميل ومع اون توت بوتيت كويير تاع الزبده، ونحركو انرجيكمون حتى وين تولي لنا لي اوموجين ومليحه، ونخلوها تبرد. ما نغطوها ني او كونتاكت، ما ندخلوها ني الفريجيدير، نخلوها تبرد حتى تولي اون بات كاريمون اون بات. فوالا هنا راني نشوف لا كريم ديالي سخنت، نرمي لها لا كريم بلوتو شوكولا ديالها شوكولا بلانش. وهنايا اوسي الشوكولا ديالي لا كريم سخنت، نرمي لها شوكولا نوار، نرمي لها
وفريمون نطفي تو سويت الفرنو ونبدا نخليها كالكو سكوند تقعد باش لا تمبيراتور تطلع عليها بيان سور، معليش ما نقلقوش. ومن بعد نعاودو نولو، راكم تشوفوا كاريمون راهي بدات تذوب، بصح حنا نحركوها بالعقل في الديبي، نخلوها ما نقلقوش فريمون تذوب لنا ولا نشعلو الفرن. نو نو نو، نخلوها باسكو هذيك لا بتيت شالور اللي كاينه في لا كريم تكفي بزياده باش تذوب لنا الشوكولا. هكذا نذوبو هنا شويه ونعاودو نولو لو طون اللي نروحو لهيه ونعاودو نولو هنا. ديجا الشوكولا ديالنا ها ما راهيش في الحاله اللي كان فيها الاولى. ها ريغاردي شوفوا راهي ديجا هنايا. فوالا انا جي با انكور ما بديتش نحرك انرجيكمون، راني جوست ندوب في الشوكولا ديالي والفرن طافي. هنايا ثاني راني ندوب والفرن راهو طافي. وكاين ناس تحب دير باماري، تدخل تحط كسرونه فوق كسرونه وتحط الشوكولا ديالها تذوب، ولا كريم دو لوطر كوتي راهي تذوب، وما دير لي دو ميلونج. سي جوست لي دو ميثود اسون جوست. وحنا واش موالفين نديروها الحاجه اللي نشوفوها براتيك في الكوزينه ديالنا او نيزيت با باش نخدموا بها. هذا مكان نبدلو شويه على المعجون اللي يقعد طايح كاع في لي كوتي ويلصق كاع في اليدين. و سي بيان دو فير هكا دي غوش راكو تشوفوا دابت كاريمون دابت وراهي بدات تبرق. بورتون مازال ميم با ما بديتلهاش ني لو ميال ني لو بور، راني قاعده غير ندوب في الشوكولا. جي با انكور ديماري ني هذيك لا بتيت كويير دو ميل ني لا بتيت كويير دو بور اللي هما راهم رايحين يعطوني هذيك درتوها لي اون بات كاريمون اون بات. فوالا سي بون الشوكولا تاعي راهي دايبه هنايا واوسي هنايا راهي دايبه. دوكا نقدر اتي ترونكيل بيد ما راهي مازالها سخونه بيان سور. حنا دو توتي فاصون نهار زعما سوا ديزون واحد دارو بارده كوزينتو بارده ما دابتلوش ما فيها حتى سادير حاره، تجي عاود يشعل ابتي فو ويعاود يدفيها وهكذا راهو رايح يفا اكسيليري الذوبان تاع الشوكولا. نزيدو نوازات تاع الشوكولا، نوازات دو بور تاع الزبده في الكاناج تاعنا تاع شوكولا بلونش، ونزيدو نوازات في شوكولا نوار بيان سور. ونحركو كيما فهمنا انرجيكمون باش تكون عندنا فريمون ان ليكيد يبرق كاريمون يبرق الشباب. ونزيدو نحركو لهنايا كيما راكم تشوفوا. فوالا ديجا سا كومونس لا بريونس، راهي واش نحكي لكم راهي تهبل راهي هايله. ونزيدو اون توت بيتيت كويير مي فريمون جوست راكم تشوفوا من غير فتاة اتاي ميم با ماشي تاع قهوه تاع لو ميل. فريمون هنا لا واحد يجي هذاك تاع لاك تاع لا غاناش وتجي هذيك لا بريونس فريمون اون نوازيت. فوالا هكذا. ودوكا انا راني نشوف باللي راني عندي اون غاناش شابه بزاف، وانا مانيش حبتها هكذا ليكيد، انا مانيش حبتها هكذا، انا راني حبتها اون بات غاناش اون بات لي نقدر ميم ندير منها دي بول، ندير دي تروفل، نقدر ندير دي بول ونعجنها وفوالا. هذا واش راني حابه انايا. او ميم طون في العضه ديالها تكون طريه. شوفوا غاردي موا سا طريه وشابه وتبرق يعني. فوالا سي جوست مانيفيك. او ميم طون ثقيله دايوغ مازال لا با بري لو طون دو بوز وراهي شابه. سي ريان دو تو كيما كشتو ما دات منا لا وقت لا جهد. هذه هي. نحطو شوكولا بلون وشوكولا نوار فوق رخامه باش تبرد وتشد روحها مليح، ونتلاقاو بيان سور بور لو مونتاج. كيما فهمنا قلنا نخلو شوكولا بلون ديالنا كوتي وشوكولا نوار ديالنا كوتي حتى وين شدوا روحهم فريمون ولاو كوم اون بات.
هكذا كيما راهو نقدروا نديروا بهم دي بولات ونخدموا بهم دي تروفل، نرمدوهم في الكاكاوات، في البيستاش، في اللوز، في الكاكاو، ونقعدوا نحطوهم في تبيسي في لا سواري للدراري. سي اون سورس دو مغنيسيوم سورتو شوكولا نوار. سينو نقدروا نعمروا بهم التمر، نقدروا فريمون عندهم 66 فاصون باش نستعملوهم. حنا اليوم درناهم لهاد الكاطو تاعنا لي سابلي. اللي نقول لكم حاجه، عمروا لي الدنيا. هذيك لا كونتيتي اللي درنا هذاك بها 3 بلاطو و اون مينياتور ومعمره لي زومبورت بياس شابين واوريجينال، فريمون اكو حنجيبوا بهم ان سوكسي. نشدوا كاينه اون تكنيك كنعمروا غير مغرفه كيما راهي. انا ما استعملتش لابوش مع الكونفينمون اللي رانا فيه، فرانشمون ما رانيش نخرج، جي غيان اشتي حوايج هكذا ادواتي اغوش، خدمت بلي موين اللي عندي وعندكم نتوما تاني بيان سور. نخدموا هكذا، نعمروا الشوكولا ديالنا، نعمروا يعني نديروا اون كوش ليجيرمون شويه بزياده كيما راكم تشوفوا باش تجينا الكاطو يجينا عالي. فوالا كوم سا نغلقوا عليه كيما راكم تشوفوا هكذا. ومن بعد لا تكنيك اللي نديروها نعبزوا ليجيرمون وبصبعنا نجبدوا ليكسي تاع الشوكولا. راكم تشوفوا هايليك. regardez moi ça مي فريمون حاجه سامبل. نمسحو يدينا توجور طريشنا قدامنا نقيقيه. هذه شوكولا نوار لا غاناش نوار. فوالا خدينا واحده اخرى ان بيسوي شوكولاتي. فوالا نديروا له اون غاناش بلانش. فوالا كيما راكم تشوفوا نغلقوا عليها ونابوي ليجيرمون و فوالا. حنا ماذا بينا يخرج لنا هذا لو تري هذا اللي راهو رايح يزيد بزاف لا بياس. ندورو ساير داير، نسيو ما نعبزوش بزاف باش كوميم يقعد الكاتو عالي، سينو البلاطيوه. فوالا ونحطو. فوالا انا نكمل كامل لا كونتيتي اللي بديناها نكملوها ان شاء الله تكلوا على ربي، ونعاودو نولو بعد هذا الاشهار. فوالا كملنا، وهذا هو الشكل النهائي لو سابلي اللي درناه. فرانشمون جات اون بات اوموجين شابه ليس. خدمنا بلي موين دو بور ودرنا ان غلاساج فريمون طري معناتها لو كروستيون تاع لا بات ولو مويلو تاع الشوكولا. راكو رايحين تحمروا بها وجهكم. ونقول لكم حاجه، درت منها كميه الله يبارك، معناتها ناكلو ونوكلو ان شاء الله. شفتوا كيفاش الوقت جاز غابيدمون، والله فريمون ما حسيناش به. ان شاء الله نكون استفدنا مع بعضنا ونا بارطاجي لي زيدي، وان شاء الله نعاودوا اون اوتر فيديو مع هاد لا بيريود تاع الكاطو والكونفينمون. ما راناش رايحين نحبسوا. نوبلي با دو لاشي لي جيم بيان سور، وما تنساوش تابونيو معنا في لاشين، اكتيفي لا كلوش اللي راهي ادغوات ديالكم، وبارطاجيو لا فيديو مع احبابكم. وان شاء الله ملاقاة الخير.